الحائر الذي يتردد مختالا بين اعتناق إيقاع الموج الفيروزي ووشوشات المحارات، اصطفت إجلالا تتلو عليه مرارات صنعتها الحيتان الشرهة معصوبة الحب بالطحالب الطيبة الوادعة. الفتى الذي عثر على بغيته من شدو الرياحين ورقص الرمل الأصفر الطهور. برشأ كلامي سهامي في الضمير أناديل تطلق حصان النور في قلب الليل، يسهر يسهر يبسمل، تصحى الخلايا تسمع ترتيل. محمد عبد المنعم أحمد الباني، المولود ببورسعيد في 8 مارس عام 44 و900 وألف ميلاديا، عاقر القصيد وهو طفل يلهو بكرة بطاط مع أطرابه وندماء شقاوته في الحي الذي روى سنينه سطورا من وجد واحتشاد. الحارة التي وهبت القيصر رفقة لا تنسى ومحبرة من فؤاد، إنها كهيرودوت حفظت تراتيله وحكاياه وأسفاره وتقلبات الزمن بفؤاده الذي شيبه وجده وتعلقه بالإنسان. الحارة رحم التجربة، الوطن الذي ما خرج من حنايا القيصر لحظة أو أدنى. الحارة الوطن. محمد إبراهيم الباني، الشاعر والأديب، بورسعيد الأصيل، الغيور على بلده وغيور على أصدقائه، والمخلص جدا. رحل عنا واحنا فراقه صعب، لأنه كان صديق حميم وإنسان بمعنى الكلمة. بيجمعنا خاصة الأحداث الأخيرة بتاعت الثورة والأيام الأخيرة. أنا عارفه من زمان وعارف إنه شاعر وشاعر صادق، وعارف إنه كان بيحب البلد وبيحب الناس وبيحب أهله. كان دايما يجمعنا في الشارع، وساعة ما يوصل كله كان بيجي عشان نسمع منه ويتحاور ويفسر لنا أمور كانت بتدور حوالينا كنا نعرفها منه هو شخصيا. الله يرحمه. الحزن شق الجفن، نزل الدمع يا صديقي، جيت ابلبها ريقي يا نسيم بيخمد ناري وحريقي، اغرق فتنشلني بلمسة حب من ضيقي. رؤوف الطبع يا صاحبي، اخبي الهم انا في قلبي، تحسه وبابتسامة وآه يا محلاها، عذابات روحي ألقاها بطيبة نظرتك طابت. الله يرحمه إبراهيم طبعا اسمه محمد النبوي، بس طبعا ألقى عليه الاسم ده أنا وأنا صغيرة. أنا كان عندي 4 سنين وفرحت لما والدتي يعني جابته، فبقيت أجري على كل أفراد الأسرة وأقول لهم ماما جابت إيه إبراهيم، ماما جابت إبراهيم. طلع عليه لغاية وقتنا يعني هذا، وبقى اسم الشهرة يعني. الله يرحمه. يعني واحنا صغيرين كان مثلا فنان في الرسم في التخطيط،
يعني مثلا حته ازاز عندنا في البيت ابص الادب الوان عملوا لنا صينيه مثلا. اه والله يعني في حاجات كتيره انا اتذكرها. يجيب القماش بتاع الانتخابات ده ويتخطط ويكتب. حد يتكلم مع بعد ما تخلص الكلام والموضوع قال يجي لي كده صورة مين؟ صورة الشخص اللي كان بيكلمه كاملة. ربنا يجعله في سعة جنات يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. خليني كلمة تصحي الناس وتهديها، خليني رحمة تمس جراح وتشفيها، خليني كلمة. يا حبيبتي الكل وحبيبي يم الشعر مدايم خضرا. خالطه الصفو يوما على مذبح فلوكة خشبية عجوز، وغشاهما بغلالات الحرير الضوء قمر رفيق، فتهادى فانتشى وانتشر يعلو فردوس الشطآن قيصر عامية أسطوري النكهة. وكانت بورسعيد غرام القيصر ومرامه ومستهامه ومستراحه وحصنه وقت الحسوم. حملها قلعة من أريج النجوم في خزانة حروفه وهنا على وهن. استوطنت ذرات وجوده واستعبدت بقارة معانيه، وامتشقها حين سامها بغي حقود سيفا من زبد يشقي ويعلن للخلائق عن حب مجنون مكبل بقيد من أبد. عاشق سارح في الملكوت ما يهموش العمر يفوت، يدفع في الحرية حياته لو اتكتب للحظة يموت. قلبه بيبرق زي الماس ولا يملك غير الإحساس، غرقان في جروحه وألامه وبيداوي جروح الناس. الله يرحمك يا ابراهيم، كان طموح جدا ووقف كتير معايا في شغلنا. عملنا شغل في راس البر، عملنا شغل في بورسعيد ايام كانت مقفوله. الله يرحمك يا ابراهيم كان دايما يقول لي انت الاخ اللي امي ما ولدتوش، الاخ اللي امي ما ولدتوش. إبراهيم الباني وداعا أيها الإنسان الجميل. أنا في الحقيقة عندما أتحدث عنك أعجز تماما عن أن أصفك وعن
أن أتحدث بكل التفاصيل عن معرفتي بك وقربي منك. كنت إنسانا خلوقا رقيقا، وكانت لديك جسارة ليست عند الجميع نفتقدها هذه الأيام. إبراهيم الباني جسورا من المحبة، الباني علاقات طيبة، الإنسان صاحب الكاريزما، لديه تلقائية وصدق في تعاملاته مع الآخرين. كان وطنيا، قصائد فيها أوجاع فلسطين، فيها القدس، فيها حب الوطن الكبير وعشق الوطن الصغير بورسعيد. فوداعا أيها الشاعر الجميل، ونظل نفتقدك ونتذكرك ونسعد بأشعارك ونعيش على ذكراك. كنت ولا زلت فينا ونحن دائما لن ننساك. الله يرحمك يا أستاذ إبراهيم الباني. قضيت معاه ذكريات جميلة قوي، خاصة واحنا مستبقيين. انا كنت مستبق في بورسعيد، وكنا عاملين مسرحية من اخراج الاستاذ محمد سالم اسمها خماسية بورسعيد، لفينا بيها جميع انحاء الجمهورية على المهاجرين. كان الاستاذ ابراهيم الباني الشاعر الجميل علامة من العلامات الكبيرة، باغنية بتخلي جميع المتلقيين، جميع الجمهور، جميع اهالي بورسعيد المهاجرين بيبكوا ويطلعوا لنا فوق على المسرح بعد انتهاء المسرحية، ويبكوا بكاء شديد جدا. فجر الرجوع هلاح، روح يا دمع العيون، اطلع يا نور الصباح، افرش ضياك على الغصون، نور بلدنا الحبيبة، خلي السحابة الكئيبة تبعد عن الشمس وعن ضي القمر، عشان خلاص راجعين بورسعيد. يقوم الجمهور يطلع لنا على المسرح وبعياط، واحنا كممثلين كلنا بالاجماع دموعنا على خدودنا بشكل رهيب جدا. دي كانت بدايتي انا مع الاستاذ ابراهيم الباني الله يرحمه. فنان، شاعر، حساس. ذكرياتي معاه بعد ما جينا من الهجرة ما كنتش بسيبه، بحاول بقدر المستطاع ان انا احضر له ندواته ويجيب لي اشعاره الجميلة الله يرحمه. اخر مرة، وكانت هي اخر مرة، وكأنه بيودعنا كلنا، بيودع كل الفنانين، كل فناني بورسعيد كان بيودعهم، وكان بينظر لينا كلنا نظرة وداع. يا في اخر لقاء اللي هو اللقاء ده، وكنا في حزب العمل، وراح قايل قال يا نجم اوعى بكره انا عندي ندوة، اوعى ما تجيش. قلت له انا في كل مكان انت هتروحه انا هكون معاك، هكون وراك، ما انتش هسيبك في كل مكان هتروحه. وكان اخر مكان مسواه الاخير. الله يرحمه. معبد الدردشة ومستقر الأسمار والحكمة والفضفضة، المحلاة بنكات تشي بسخريات فيلسوف ويأسه، المقهى جلسة المذنب أمام شباك الاعتراف، دخان الآلام صرصرة نرجيلة، والضحك حاف وطازج. فصار النهر الذي عمد أديبنا بماء الحنين والترياق قبل مراسم الفراق. كان ملحمة حب. إبراهيم الباني حب نشأته، حب شرعه، حب بلده، حب
الوطن، ويشاء القدر أن يتوفى إبراهيم الباني في شهر أكتوبر. شهر أكتوبر هذا الشهر اللي فيه 31 أكتوبر تاريخ العدوان الثلاثي على بورسعيد. هذا الشهر اللي انتصر فيه شعب مصر في 73. من يستطيع أن يطمئن ويأمن بعد خوف أنه قد أصبح له درع وسيف، فإن الواجب يقتضينا أن نسجل من هنا وباسم هذا الشعب وباسم هذه الأمة ثقتنا المطلقة في قواتنا المسلحة. بيحب بورسعيد قوي، يعني بمناسبة اليافطة اللي احنا شفناها في مدرجات النادي الأهلي، كتبت فيها قصيدة قال بلد الجالة اللي جابت ياما رجالة فادوا مصر من عينهم وافتدوها بكل رسالة. شن معارك كبرى من أجل أنين فقير منزو في أزقة الوطن وضروبه. المعنى استحال فتمثل في صورة قائد اتصل بشرايين القيصر يعتاش على إيمانه بالبسطاء. المعنى استحال فصار هذا العبد الناصر جمال. ودع القيصر المحبين بيقين وسيم ينتظر الخلاص الذي ما أحلاه من نهاية لعظيم توسل إلى الناس بحب الناس فما أكرموه. راهنه الموت على الوحدة وغالبه فغلبه وناصره فانتصر فصرخ: أن يا أحبائي أغيثوني من الوسواس، أنقذوني من ملاءات الليل التي توسدني. والحالكة ديوجين خليل الدروب المعتمة أبقي ضوءا قاسيا حتى لا أفتقد النور في حضرة النور. أن يا صلبي وعقبي وحفدتي أقلقوني بمشاغباتكم وآلامكم وبلاياكم ودوشتكم الهنية. إني فاتح رحابي لزحامكم النبيل، لكن لا تتركوني. احتضنوا قلبا عجوزا أرهقه الحب. بالله عليكم أوقدوا مشاعل ناظريكم سراجا للروح الظمآنة للونس. لا تتركوني. أين ملائكة البريق التي وهبتها في قصائدي. راح اللي كان بيحسني من غير كلام. أيوة اللي كان دايما يشيل عني الآلام. راح الحنين أبو قلب طيب اللي عمره ما جاب